القصة بتبدأ بالبطل بتاعنا واخته ماسكاه بتشبشب له علشان هو فاشل وعاطل وما بيشتغلش، وقعدت تقول له بقى ايه مش هتشتغل يا فاشل، بقول لها انا مكسوف اخد فلوس من اهلي بعد كده، وقالت له يعني تاخد فلوس من اختك عادي. المهم الراجل خد نفسه وراح ينام زي اي عواطل في الدنيا، قال بكره ان شاء الله هبقى انسان عظيم. وفجأة بتيجي رسالة غريبة كده بتقول له ان عالم الارض بدأ يتصل بكوكب تاني، ولكن الاتصال ده بيفشل، وبسبب الاتصال فشل بيبدأ البرنامج التعليمي وبينتقل لمكان غريب كده. بتجيله رسالة يعني بتوضح إن البرنامج ده هيستمر لمدة 5 سنين، في خلال ال5 سنين دول لازم يبقوا أقوى ويحسنوا من قدرتهم، ويبقى في بوابات هتظهر يعني خلال ال5 سنين دول إن هم يبقوا أقوى ويبقوا جاهزين يواجهوا الاتصال ده. وبعد كده بيجيله توضيح إن البرنامج التعليمي ده 8 مراحل وبينتقل للمرحلة الأولى. فجأة كده بيروح لمكان غريب ومهمته فيه ان هو يعدي الجسر ده اللي تحته حمم بركانية من غير ما يموت. ويبدأ يبص يلاقي ناس كتير حواليه غالبا حصل لهم نفس اللي حصل له، وبيلاقي اخته بيبص لها كده وهي بتبص له وتقول له انت بتعمل إيه في حلمك يا جدع انت. ويعني كانوا اخوات مسخرة يعني بصراحة، وكل واحد يقول انت في حلمي انت في حلمي انت، شغل اخوات بقى. المهم بعد ما هدوا بعض كده وقعدوا يشتموا بعض شوية قالوا لا احنا لازم نبدأ بقى نفكر كده ونبدأ نحاول نعدي الجسر قبل ما الوقت يخلص. وقاعدين يطمنوا بعض ده اكيد حلم وبتاع ومش عارف ايه، وهوب واحد بيجي يقع جنبهم ينزل في الحمم يقعد يصرخ ويصوت وألم رهيب. فهم الاتنين بقى ايه خافوا كده وجابوا ورا وقالوا اثبت انا خايف. فقالوا احنا هنعدي الجسر بس هنعدي زاحفين مش هنمشي عشان ايه نبقى في الامان، وبرضه يبقى ايه عدينا المهمة. وهم قاعدين برضه قاعدين بيشتموا في بعض زي ايه اخوات محترمين، وفجأة الجسر بيبدأ يتكسر من ورا واخته بتجري على طول ما بتستناهوش وهو بيجري وراها. وهم الاتنين بقى في اكشن دلوقتي، بيجروا بسرعة هما الاتنين وفي طوب جنبهم وفي حمم تحتهم فكان في بقى حاجة هتقع على اخته وهو بيفط وبينقذها والصخرة بتقع. والله عليك يا ابني الله اكبر عليك يا ابني. المهم بينقذ اخته واخيرا بيعدوا المرحلة الاولى. المرحلة بعد كده بقى بتظهر اخيرا القائمة اللي هي بتاعت السيتنج بتاعت اللاعب، لسه هيبص عليها ويقول اخيرا عايز اعرف السيتنج بتاعتي، بيصحى بيقول اكيد ده كان حلم غريب وانا اتهبلت في دماغي ولازم اروح اشتغل بقى وابطل. ولكن بيبص على نشرة الأخبار بيلاقي كل الناس بيتكلم عن الحلم الجماعي وكل الناس حلموا نفس الحلم وإن في اتصال فعلا. وبيروح لأخته إيه ده أنت كنت هتموتي أنت كنت في نفس الحلم. وبيكتشفوا إن فعلا كان في اتصال مع عالم تاني، والناس بقى عاملة مظاهرات وبتاع وإحنا لازم نتظاهر وحاجات كده وبعدين يكسروا حواليهم. فهم بيقرروا إن هم يفضلوا قاعدين في البيت اليوم ده لحد ما يفهموا الوضع هيبقى إيه. وطبعا البوليس بيجي يلم العيال دي آخر اليوم. وبالليل أخيرا قائمة المهارات بتاعته بتظهر وبيكتشف إن هو عنده قدرة غريبة اسمها إعادة الإحياء. المهم القدرة دي لما هو بيموت بعد 24 ساعة بيقدر يصحى تاني. وبنكتشف برضه إن المهمات بتاعت البرنامج التعليمي هتبدأ تظهر كل يوم بالليل لما يجي ينام، ومن هنا بتبدأ المغامرة بتاعتنا. وكفاية علينا كده بقى النهاردة، متنساش تعمل لايك وسبسكرايب علشان نكمل القصة ونعمل ليها جزء تاني بإذن الله. سلام عليكم.